السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله فيديو جديد ووصفة جديدة على قناة هواة مدير. غتشارك معكم يعني وصفة اللي هي mini cake، مكونات اللي هي بسيطة موجودة في كل بيت، كيجيو زوين بزاف، كيجيو رائعين. بقاو معايا في طريقة تحضير وفرجوا. كمكونات لهاد ال mini cake كنحتاج جوج حبات ديال البيض كما كتشوفوا، ندير معاهم sachet ديال البانان، نص كاس ديال السكر سنيده. صافي غادي نخدمو هاد المكونات مزيان. غادي نضيف كاس ديال الزيت معامرش، نضيفو غير شوية بشوية. غادي نضيف كاس ديال الحليب دافي، دابا غادي نبدا نضيف الدقيق شوية بشوية. الدقيق سبق ليا غربلته، غادي نضيف جوج ساشيات ديال خميره الحلويات 14 غرام، صافي وغادي نحركو. دابا كما كتشوفوا ضفت الدقيق حتى حصلت على هذا الخليط، يعني كتابة 8. هاد العجين او هاد الخليط ديال ال mini cake خاصو يكون شوية ثقيل باش حتى لا خويناه بدوك يعني القوالب ديال ال mini cake ما يسيلش لينا، يبقى شوية يعني شوية ثقيل. صافي دابا هذا هو القوام ديالو. كما كتشوفوا خديت القوالب ديال ال mini cake ودهنتهم بالزيت ورشيت عليهم بشوية ديال الدقيق، ودابا ما عليا الا نخويهم، نخوي فيه الخليط. منعمروهمش باش نخليه شوية فين يتنفخوا. كما كتشوفوا من بعد ما يعني عمرت القوالب ديال ال mini cake صغار، شاط ليا هاد شوية ديال الخليط. خديت هاد ال moule هذا رشيته بالدقيق ويعني دهنته بالزيت ورشيته بالدقيق. دابا غادي نحط فيه الخليط اللي شاط ليا. نحاولوا يعني نمشيو هذا الخليط في هذا. دابا غادي نزينوها بقطع الليمون. كما كتشوفوا من بعد ما زينتها بقطع الليمون كما كتشوفوا قطعته بهذه الطريقة هذه. دابا ما عليا الا ندخل هادو للفران، ندخلهم بجوجهم يعني للفران حتى يطيبوا، ونتلاقى معكم الشكل ديالهم. كما كتشوفوا ال mini cake ديالنا ها هو طاب كما كتشوفوا. دابا ما علينا الا نقلبوهم يعني نعمروهم بواحد الكريمة. بالنسبة للكريمه اللي غادي نعمر بها هاد ال mini cake، كان يعني عندي جوج كيسان ديال الحليب، يعني غنحط فيهم واحد يعني 6 القطع ديال الشكلاط الابيض. غادي ندير فيهم يعني شوية ديال ال vanille حيت غير جوج الكيسان. غنزيد واحد المعلقة ديال السنيده، لان الشكلاط راه غادي يحلي لينا هاد سميتو هاد الحليب. وغادي نضيف جوج معالق ديال الدقيق اللي غادي يجمع لينا يعني هاد الخليط. صافي، غادي نحركو كلشي على البارد وغادي نحطوه على النار حتى يعقد لينا الخليط. ودابا غادي نحطوه على النار مع التحريك المستمر حتى يعقد لينا الخليط. كما كتشوفوا الخليط ديالنا عقاد، وخليوه يطبخ مزيان حيت محطوط فيه الدقيق، يعني خاصو يطيب مزيان مع التحريك. كما كتشوفوا هذا هو الخليط اللي حصلنا عليه. دابا غنبداو نعمرو ال mini cake ديالنا. كما كتشوفوا الكيكه اللي درت بالليمون كما قلت لكم في هذا ال moule. دابا غادي يعني ندهنها بشوية ديال ال sirop باش تعطينا داك ال brillant. كما كتشوفوا من بعد ما خليتهم بردوا، دابا ما بقى لي الا نزينهم بواحد شوية ديال ال vermicelle. كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الطرطه ديالنا كما كتشوفوا بالليمون، كتجي زوينة بزاف، كتجي رائعة. وهادو هما mini cake، كيجيو زوينين بزاف، كيجيو رائعين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوناش ب les likes ديالكم والتعليقات ديالكم، راه كيحفزونا وكيخليونا نزيدوا لقدام. وشكرا جزيلا على المتابعة، والى اللقاء والى فيديو قادم ان شاء الله.